ورحمة الله. هذا تسجيل خاص بطلبة السنة الثانية، الدرس الثاني في الوحدة الخامسة. Healthy Habits، العادات الصحية. Section A. Read and choose. Here, read and choose the correct words to complete the conversation. أعطاني مجموعة كلمات وأعطاني conversation محادثة، يبيك تحط الكلمات هذينا في الفراغات الموجودات. خلينا نقرأ الكلمات. boiled اللي هي قلنا مطبوخ، chips اللي هن شرائح البطاطا، energy طاقة، food أكل، glasses اللي هن الكبابي أو كبايات، grilled مشوي، lemonade مخفوق الليمون، vegetables خضروات، wrong اللي هو الخطأ. نقرأ لكم تو القطعة وحاول أنك أنت تخمن الإجابة الصحيحة وبعدين حنلقوها في الإجابة النموذجية. You don't have much energy at the moment, do you, Rashid? You are right, Layla. I never feel very energetic. I think perhaps you are eating the blah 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 kind of food. Really? Yes. Your coach and I have decided to give you a special diet. I've written a list of blah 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 that you can and can't eat. Have a look at it. This is ridiculous, Layla. I can't eat burgers. I must eat blah blah blah. I must avoid fried food. But there are lots of things you can eat. You can have blah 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 chicken, for example, with blah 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 potatoes and green blah blah blah. Can I drink blah blah blah? No, you can't. You must drink lots of water. In fact, you should drink 8 blah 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 of water a day. And another thing, Rashid, you shouldn't got to bed late. How many hours sleep should I get? You should have 8 hours of sleep a night. هذه القطعة حاولوا انك انت تحط الكلمات في مكانها الصحيح. ننتقل للسلايس 2 اللي هو section C. Read the functional grammar box. Complete the rules by crossing out the wrong words. يبينا نشوف القاعدة اللي قدامنا هذي وبعدين فيها وحدة من الجمل فيها اختيار نختاروا الإجابة الصحيحة. خلونا نقرأها. Expressing prohibitions، التعبير عن الممنوع، يعني كيف تعبر لما الحاجة دي تكون ممنوعة، كيف تقولها. Models can, can't, must, mustn't, should, shouldn't باستخدام هذين. خلينا نقرأ. We use can't and mustn't means someone عندما شخص ما is not allowed غير مسموح له to do something إنه يفعل الشيء هذاهي. يعني مثلا نقولوا you can't open the door، مش مسموح لك إنك أنت تفتح الباب. You mustn't speak in the exam، يجب عليك ألا تتحدث في الامتحان. هذين حاجات prohibitions، ممنوعات ما تقدرش تديرون. كويس. Study the examples below. خلينا نشوفوا هذين. طبعا اللي هن الاختيار اللي بدري قلت لكم عليهن هو في الجملة هذاهي. خلينا نشوفوا. must mustn't الكلمتين هذين كانهن is stronger or weaker، هل هن أقوى ولا أضعف than should shouldn't؟ ما اللي أقوى وما اللي أضعف؟ هل must و mustn't أقوى من should و shouldn't؟ إذا كان yes نحط له خط تحت كلمة stronger. طبعا هي الإجابة الصحيحة لأن كلمة must و mustn't هن أقوى من كلمة should و shouldn't من حيث التعبير، فبالتالي نحط له خط تحت كلمة stronger هي الإجابة الصحيحة. خلينا نشوف أمثلة. You mustn't talk loudly in the library. في اللايبرري في المكتبة you mustn't يجب عليك ألا تتحدث بصوت عالي.
you should be quiet. يجب عليك انك انت تكون شنو؟ هادي. فلما نجنبهته في التعبير نلقى التعبير الاول اقوى اللي هو لا تتحدث في المكتبة، وبعدين التعبير الثاني زي الطلب يعني الحدة بتاعته أخف شوية اللي هي you should be quiet. شوفوا الجملة الثانية you must submit your assignment on time. يجب أنك أنت تسلم الأسايمنت تاعك في التايم في المحدد. You should submit all our work on time. حتى هي نفس القصة جملتين، الجملة الأولى أكثر قوة وأكثر تعبير من الجملة الثانية. تمام. Which of the modal verbs is stronger in meaning؟ الأقوى في المعنى، هل هي الشق الأول ولا الشق الثاني؟ طبعا بدري قلناها أن الشق الأول هن الأقوى من حيث التعبير من الشق الثاني. كويس. ننتقل للسلايس الآخر اللي هو فيه توضيح أكثر للقاعدة هذه. modals can, can't, must, mustn't, should, shouldn't plus infinitive. يعني لما تحط لي وحدة من هذينا أو تحط وحدة من هذينا لازم بعد يكون شنو؟ infinitive. الكلمة في المصدر مجردة. أول حاجة خلينا ناخذ الuse الاستخدام متاعها أمتى نستخدموهم. These modal verbs هالأفعال هذينا can all be used ممكن كلهن يستخدمن in affirmative في جمل الأمرية. ليش؟ to express permission للتعبير عن الأمر، يعني أنت لما تعطي أمر. and in the negative والله in the negative to express prohibitions، وإذا كانوا في النفي باش تعبر عن شنو؟ البروهيبشنز الحاجات الممنوعة. يعني يا أما إذا كان هي جملة مثبتة معناها أنك أنت بتعطي أمر، وإذا كان هي جملة منفية معناها أنت تبي تدير شنو؟ اعتراض، يعني ممنوع، حاجة ممنوعة، بتعبر عن حاجة ممنوعة. must is the strongest and is used in formal. كلمة must هي أقوى كلمة فيهن وتستخدم في شنو؟ في formal written instructions، تستخدم في الكتابة أو instructions لأن التوجيهات، كتابة التوجيهات اللي بشكل رسمي formal. should is the weakest، وأضعف وحدة هي كلمة should. طبعا هو قسم لنا إلى ثلاثة أشياء affirmative و negative و question. خلينا نشوفه على السريع. We can use the computer lab on school hours. وهنا كتب لك كلمة can معناها نحن نقدره، يعني جملة أمرية تقدر أنك تديرها. We are allowed to، نحن مسموح لنا أن نحن نستخدم الشيء هذا. There must be a teacher in the lab when we use it. يجب أن يكون هناك مدرس في اللاب اللي هو المختبر لما نستخدموه. هذه شنو؟ It is a rule، هذه قاعدة مدرسية، لازم يكون في مدرس باش يورينا شو نديرو. ثالثة we should sign our names in a book in a lab، يعني لما بيخشوا لللاب لازم نوقعوا في كتاب في أسامينا، كل واحد يوقع عليه اسمه. It is a rule، يعني هذه قاعدة، تمام، but we don't always obey it، ولكن مش ديما نديروا فيها، مرة ما نديروش فيها التوقيع هذا. فهذا علاش تجي تبهت تلقى كان و must هن الأولاد اللي هن يعطن معنى القوة، وبعدين should yes هي rule بس ممكن تديرها وممكن ما تديرهاش عادي. هذا بالنسبة للأفيرماتيف. ننتقلوا ليش؟ للنيجاتيف، للجمل النفي. You can't take food into the library، لا تستطيع أنك أنت تأخذ معك أكل للمكتبة. It is not allowed، هذا حاجة غير مسموح بها. 2 You mustn't touch this machinery، لا تلمس هذه الآلة. It is a rule، هذه قاعدة، بالك تلمس هذه، ممنوع أنك تلمسها. 3 We shouldn't walk on the grass، لا يجب علينا أن نحن نمشي على العشب. It is a good idea not to، يعني من الأفضل أنك أنت ما تمشيش، بس إذا كانك مشيت مش big deal، مش موضوع كبير يعني. Questions.
can't طبعا بنديروا الكان والشود ولا الماست ولا اللي هو على هيئة سؤال. Can't we take food into the library؟ ألا نستطيع أن نأخذ الأكل إلى المكتبة؟ Can we not take the food into the library؟ هي نفس الجملة بس مرة دارها can't كاختصار ومرة دارها can we not بشكل مفرغ على بعضها. Shouldn't we walk on the grass؟ ألا يجب علينا أن نمشي على الأعشاب؟ Shouldn't we walk on the grass؟ أو الجملة الأخيرة should we not walk on the grass هي نفسها بس زي الجملة الأولى مرة دارها بشكل مختصر مرة دارها بشكل منفصل. شوفوا السلايس اللي بعدها. note آخر حاجة في القاعدة. 1 don't use mustn't in questions except in question tag. كلمة mustn't لا تستخدم في الأسئلة except ما عدا في ال question tags في الأسئلة القصيرة. He must tidy his room. He must tidy his room. Mustn't he. شفتوا هنا حطينا كلمة mustn't he يعني نقدر نستخدموها بس في حالة شنو؟ لما يكون السؤال قصير. رقم 2 The past tense of can is could. التصريف البسيط لكلمة can هي could. شوفوا المثال. We couldn't eat our sandwiches in the library. كلمة could هنا هي ماضي كلمة can. 3 must has no past tense. كلمة must ما عندهاش ماضي. كلمة must لا يوجد عندها ماضي. use didn't have to. إذا كان أنت مضطر تبي تحط كلمة must في الماضي نحطوا لها الكلمة هذه اللي هي شنو؟ didn't have to. كلمة didn't have to يعني معناها didn't have to راهي تعتبر هي الماضي لكلمة شنو؟ كلمة must. He didn't have to هي didn't have to اللي هو يقصد بها شنو؟ الماضي بتاع كلمة must. He didn't have to tidy his room because his sister had done it. Okay, very good. نجو للworkbook. Healthy habits section A. شو المطلوب؟ Use the prompts to write sentences with can and must or mustn't. يبي يعطيك الجمل الأربعة هذينا يبيك تعاود كتيبتهم باستخدام يا أما الكان يا أما المست يا أما المustn't. وقدامك المثال example تقدر تبحثوا له كويس وطبقوا زيه. خلينا نقرأ الجمل. رقم 1 you بين قوسين borrow my mobile comma but you pay بين قوسين for any calls you make. الجملة هذه نبغى نستخدموها باستخدام الكان أو المست أو المustn't. تمام. 2 you phone me tonight but you call me after 11 أو 11 p.m. 3 you use my camera today but you take any photos of me. They play video games but they turn off the computer by 10 p.m. الجملة تحسها مش راكبة يبيك انك انت تعاود الجملة هذه وتحط لها يا اما الكان يا اما المست يا اما المustn't. ننتقل للايش؟ للإجابة النموذجية. Model answers of lesson 2 course book A. يعني هذه الإجابة خاصة بالكورس بوك A القطعة الأولى إذا كنت تذكروا اللي خذيناها. الكلمة الأولى حتكون wrong. 2 food 3 chips 4 grilled 5 boiled 6 vegetables 7 lemonade 8 glasses. تمام. اللي بعدها اللي هي الورك بوك A اللي تو كنا ناخذ فيها باهي. هذين الجمل اللي استخدمنا لهن الكان أو الماست أو المustn't. رقم 1 You can borrow my mobile but you must pay for any calls you make. 2 You can phone me tonight but you mustn't call me after 11 p.m. 3
You can use my camera today, but you mustn't take any photos of me. 4. They can play video games, but they must turn off the computers or the computer by 10 p.m. That's it for lesson 2. هذا كل ما في الدرس الثاني. إن شاء الله نكون أفدتكم. Thank you very much. Stay at home. See you soon. Bye.